انا انسان سخون عادي، على حسب. كنلبس بحال بنادم. كنعطي جهدي في ال basket بزاف، وفي شي حاجة اخرى من بعد تعرف. Nice. ايوا ماما. نديرو واحد ال dating ديالنا حنا نشوفو كي داير، ياك؟ شوية Let's go. ديال الصهد في هاد البلاصه، ولكن ال manager ماشي مشكل. ما كاينش صهد je pense. ما جاكش الصهد؟ فيك غير انت. انا انسان سخون عادي، على حسب. كواليس كترحب بكم في اول speed dating show في المغرب، موني نيكست، فين جبنا شباب اللي يحاولوا يلقاو الشخص المناسب لهم. فاش الموني نيكست كتشعل بالاحمر، كل مشارك عنده شبا لكم الاخوان، نمشيو نجربو حتى حنا، يقدر يقبلونا، نقدر نسكيبيو شي جوج ثلاثة ديك الساعة لا رجعونا ماشي مشكل، نجربو. الحق يبرك عليها ويبدل ال date اللي قدامه بواحد اخر جديد. الا حتى واحد ما سكيبا الاخر، كيماتشيو وكيخرجوا في هكذا. شنو هي الحاجة اللي كتحس بها unique في راسك؟ ما عرفتش. وانت شنو هي الحاجة اللي كتحس بها مميزة فيك؟ هذا اللي كيدوي ما مازال ما بغى يبين الصوت ديالو كاع الحقيقي ديالو، مازال ما 100% معروف، فهمتي؟ كنضرب حطات لي special على الناس الاخرين، كنلبس بحال بنادم. انت كيفاش ما كتلبس مع بنادم؟ كيفاش قال لك ما كيلبسش بحال بنادم؟ كيفاش plan زعما انت ماشي بنادم؟ حتى ال mentalité يمكن، فهمتي، ما كتسوقش بنادم اخرين ولاو. Okay، شنو هما الاهداف ديالكم في الحياه؟ عنده المهم الثقة في الحمد النفس. لله عندي بزاف ديال الاهداف، mais غير كنحققها شوية بشويه. انت وانت شنو هما الاهداف ديالك في الحياه؟ ما عنديش. اخواني، الاهداف عندكم مازال ما تحققوا ولا غادي تحققوا ولا مازال باقي خدامين على الاهداف؟ مازال ما كاينين، ولكن كتسناو يكونوا الاهداف عاد نخدموا عليهم. شي صحاب اللي كيسبورتوني، شي famille اللي ديما تبقى معايا تسيبورتوني في اي حاجه. Plan علاش دابا ما كاينينش مالك اخويا؟ اصدقاء في الحياه؟ ما عندكش؟ عندي. ساعة. يبقاو معايا ديما. ولا علاقه. هو من الاول بحال اللي ما باغياش ولا ما عرفت كيفاش، ما فهمتش plan وكاع كيدير، طالع من عنفر عليها سبقك. او عجبتني التجربه، المهم déjà واخا صراحة كنت باغا نهبط يعني هبطني هو ماشي دي معنا مشكل. حتى الحلقة الاخرى ان شاء الله. واحد سير. اللي خدامة في شكله السيناريو يمكن لا؟ 8 سنين. عرفتي فين؟ لا. واو الاخوان. المهم اللي كيديروا هنا. ما بين جات المرض وحده تمارة، كنت تمارة في عجبني ال style ديالك. تقريبا بحال ديالك. داكشي اللي بان لي. ديما كنلبس هكا. هادو مشاو صافي. كل مرة وشنو على حسب. فاهمين هادو. عندي كيعجبني هاد ال style اكثر من الستايلات الاخرين اللي كرتاح فيه اكثر. Okay. شحال في عمرك؟ عندي 21 عام، انت؟ 19. اش قلتي؟ كيفاش bro؟ واش واخا لا بل لي هو فاش قال ديك فاش سمع 21 تبدل، فهمتي؟ ما عمره هو ما تسكن في كازا، واش كتقرا؟ قرا المانيا. المانيا. اه. Déjà خديتي الباك ديالك هذه؟ الهضرة ديالو ولات ناقصه، فهمتي؟ فاش سمع العمر ديالها ولات الهضرة ديالو شويه. هذه راه. Okay، باغي تمشي لالمانيا؟ اه، مزيان ان شاء الله. Okay، قولي لنا ثلاثة الحوايج عجبوك في مريم. ال style ديالها، piercing اللي دايرة. بون. عندك عيناتها زوين. زوينين زوينين. Plan. بدي شنو مزور. البلاط. واش هو من النوع ديال الدراري اللي كيعجبوك ولا كيعجبك شي نوع؟ تيتيزا، شوف الاخوان، والله الا تيتيزا بالرب اخوان bro. ما عنديش بالضبط، غير خاص ال personnalité اللي تكون. كان شي واحد اكبر مني، بقاش في ال mentalité، مبقاش في l'âge. كاع اللي تصاحبت معاه وصغر مني. اها، وشنو هو النوع ديال الموسيقى اللي كتسمعي ليه؟ Afro، R&B. تا كتسمع ال Afrobeat. تسمع l'afro. Amapiano. والله الا شوف هاد الجوج هادو، السلام عليكم، العام الجاي بلاصتهم هنا. او بلا لا amapiano، يلا كنت الضوء بلا البارح. بلا بلا بلا. عرفت خصك ديني. خصك توريني. صافي، بلا نجي لكازا، مرحبا بك. صافي، نقدر نمشي لها اليوم بالليل. مرحبا بك. Okay. فهمتي، وكي كنعرف دراري كيديروا تا هما ال danse ديال l'afro وكلشي. Plan، لا plan، خصك ديني. خصك توريني. صافي، بلا نجي لكازا، مرحبا بك. صافي. يديك ان شاء الله. نقدر نمشي لها اليوم بالليل. مرحبا بك. Okay، sorry. علاش بركشي عليا؟ طريت ال pauvre، والله الا طريت. باينة فيها اكثر من مي. Goodbye. It's too good to be true الصراحه، بحال شي دراما. و ما عرفتش ال rejection منين جا. الرياض. اخوان حتى 21 الاخر عام، غنوري لكم كتكون في التعليق كازا. اللي دازو في هاد ريفي كازاوي. dating show اللي داز دابا. Quatrième année ingénieur. OK. شي تعليق. OK. والله الا شوف شنو كيعجبك دير اصلا غير الحماق على dating show. غير انني نكود النهار كامل. غير انك شنو نقول لك؟ بس النهار كامل. عندي bike، كيعجبني نبقى ندور في كازا. داكشي ديال BMX ولا bike عادي؟ لا، bike moteur. Moteur، OK. Moteur، فهمتي، bike life حسن. شي عندي كليب، passionné بالكلاب. ال style ديالو normal عادي، ماشي شي واحد وتشوف فيه إيه كاع. عياقة وداكشي واو. So cute. يبان الكاميرا، يبان في الكاميرا ويبان speed. بان. Femelle ولا؟ سمال. فيقني مع 6 الصباح، مدوز تجنيدي. اي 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 اي، مسكين. شي حاجة اخرى مشاني، شنو، tattoos. عندك؟ عندي جوج. نقدر نصور فين ولا؟ عندي واحد في يدي هنايا وواحد كبير في داري الله. اخوان، كاين اللي فيه ال tatouage هنا كيتفرج فينا، كاين قول اللي فيه لي واش عندهم شي معنى؟ بطبيعة الحال ما تجيش وتوشم اي حاجة في ذاتك، فهمتيني، ولا بدا خصها تكون عندها شي معنى في انا رسم واحد الديناصور هنا وعنده واحد حياتك المعنى باش المهم. دير. صراحه، واش كتنصح من الناس بعد اللي باغيين نقول يديروا tatouage يديروهم ولا بلاش؟ اول حاجة غادي تقول الحلال بين والحرام مبين، فهمتيني. انا كان كيعجبني هاد اللعيبة ديال ال tattoos من الصغر ديالي، صافي j'ai décidé انني نديرو. وما ندمتي على حتى شي واحد فيهم؟ لا، ابدا. مازال كاع. باغي تزيد؟ بنادم ما يكونش عاوتاني دفتر واسخ، ولكن انا جات لي شي فكرة راه غادي ندير الثالث والرابع يا. كنشجعك، يدير لتحت. لا. انا عندي 24 داخل في 25 ان شاء الله. ولا ماشي للدعم. واو. كل شي اليامات sport. مشي ديال ليا نيمار، شوية السنة ديال fit. نيمار. وبعدا قلنا شحال راني من عام. شحال عندك؟ وقلتي لي كبيره، it's enough. اخوان، قلعوا شحال في عمرها، قلعوا انتم. انا كتبان لي تكون عندها 32 عام. نزيد نسولك شر. جابت دابا. تبارك الله. ماشي كبيرة بزاف. 29. دايزة. دايزة. وصافي. كديري شي sport؟ كندير اليوغا. اليوغا. ودخلت كندير self-défense. اليوغا ماشي sport. Bah si، c'est du sport. كتعرقوا. علاش sport خاصك تتعرق؟ مبروك، يعرفها شي حاجة ديال العريق هي ال sport. ديما نقول اخويا العز عز، والله الا عرقت. عرفتي راه كن سجل هاد الفيديو هذا وعرقان 100%. دابا ال sport هذا. عرق. ضروري. ضروري. ضروري، كتجيني اي حاجة ما كاش. اقوقر خويا تيتيزا. كتجيني اي حاجة ما كتعرقوش فيها ماشي sport. خصك ضروري تعرقي باش تحس ال sport. دابا الا كانت اليوغا sport وال foot sport و basket sport، اذا راه اصلا ماشي زعما ما كيدارش نفس الجهد، كيدارش ال même effort، علاش غتحس بها sport معاهم؟ لا ولكن انت فاش كيعجبك دير l'effort سواقي؟ انا يعني نقول ما كتفكر اخويا، مالك؟ ما يمشيش بالك بعيد بزاف. انا راه الاخوان اش هانيه. لا، الصراحة و basket، انايا كنعطي جهدي في basket بزاف. لا باين. وفي شي حاجة اخرى حتى من بعد تعرف. الله يصبرك، طويل نيت. What. جام. لا، متر 94. بغيت نوقف لك اختي ما بقاش نبان في الكاميرا. Sport معاهم. لا ولكن انت فاش كيعجبك دير l'effort سواقي؟ شنو هاد الحاجة؟ شنو؟ يعني نقول هانيه. لا، الصراحة و basket، انايا كنعطي جهدي في basket بزاف. وفي شي حاجة اخرى حتى من بعد تعرف. الله يصبرك، طويل نيت جام. لا، متر 94. بغيت نوقف لك اختي ما بقاش نبان في الكاميرا. وقف وقف. تبارك الله. نشوف. نوقف انا. لا لا، مايكل جوردن. تبارك الله. Brasileiros. تانتي وقفي نشوفوا شحال فيك في الطول. مترو. واش نشوفوا شحال عندهم في الطول ولا نشوفوا المؤهلات ولا كيفاش؟ ما فهمتش. شحال؟ 68. بنتي كبر مني. صافي، ضحكت معاكم، جلسوا جلسوا. بانت بحال بنتي، انا عيط لك. ملي دخل كيكلاس. ماما، انا عيط لك ماما احسن. واو. ايوا ماما. ايوا، اش كديري في الحياة شمو؟ لا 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 خويا، لا، حطمتي الامال ديالها اخويا والله. او واش قاعد ركراكي؟ وعلاش؟ والركراكي تستاهل اخويا. واش اميمة اخويا، اميمة تقول لي ماما اخويا، والله الا حشومه عليك. الله départ، je n'ai que 29 ans. السلام عليكم، معكم 29 سواقي. الاخوان مال. ال plan كيفاش، انا جلست هضرت spontané، ما عنديش قلب عارف قلب عقلية قلب réjection. قلب اخويا قلب. يا لاني بسور. درتي والو. دكالية عروبية. دكاليه. آه. d'accord، كنت في الصيف اللي فات. جديدة. صراحة هذاك البحر عندهم زوين. غير انا باينة في فيه دكالة راه ماشي تكنولوجيا. ما فيهاش غير جديدة. سيدي بوزيد الفوق. لا فهمني، دكالة المهم في واحد المنطقة اخرى انت من؟ أخرى. مش من الرباط، تيت هنا نيت، اصلي من الخميسات. خميسات. واش كديري زعما في عتابو. اخويا مرحبا بكم. واش كديري في ال carrière باقي ولا اليوم. في القراية ولا شنو؟ deuxième année master، وانت؟ deuxième année master. آه. انا troisième année cycle ingénieur في l'informatique. السيد قرا شابع قرايه. nice، intéressant، مزيان. oui، صراحة كنت في الاخر، كنت في روسيا وعاد رجعت للمغرب. انا شي ضحك، رجعت للمغرب وعاد باش بحال عاودت من الاول. كتهضر بالروسيه مزيان؟ انا كنديو نجيب شويه، فهمتي؟ قول لها شي حاجة OK. بالروسيه. الاخوان. Привет، как дела؟ انا الاخوان привет، как дела، как дела، داكشي اللي فهمتي، كي داير، لاباس عليك. الاخوان قراو واحد الشيء اللغة الإخوان. مزيان. هي زعما صافي صافي، فهمتي؟ خا ما نفعونا. صافي، شنو لقيتي تقول لي؟ كلشي كوم. اخوان نجربوا هاد ال dating، والله إلا شوف بان لي لا علاقه، والله العظيم. لك شحال في عمرك، شنو كاين، هادشي اللي كاين، ما كايناش شي حاجة جديده، شي حاجة. بليمون شي حاجه. الاخوان يلا. classy boy. ça veut dire؟ فهمتي، nice. صافي، nice. المهم، شنو هو الهوايات ديالك؟ كيعجبني نرسم، كيعجبني. دابا كيفاش plan؟ واش الا تعرفت على شي وحده بحال هكا دابا خاصك تقول لها الهواية وداك الشيء كامل ولا كيفاش؟ اشوفوا فيا الاخوان نمشي les musées، je suis une grande cinéphile، كيعجبوك الافلام؟ شوية ديال الميريكان. Quelle catégorie les films؟ المسلسلات التركية عزيزة. كنشوف نتفليكس عندي في. لا زعما واش horror، comédie ولا؟ كيعجبني نخليه صراحة شويه. C'est vrai؟ عادي. كنقدرش. باش كنولف مابقاش تسريتها بزاف. هو الرسم، كترسمي زعما بنادم ولا كترسمي دوك les dessins animés، عرفتي دوك الانيم وداك؟ كترسم ديك قيردون البقرات 100%، داكشي اللي كاين. الاخوان بان لي ال dating لا علاقه. الاخوان نديرو واحد ال dating ديالنا حنا، نشوفو كي داير، ياه نديرو واحد ال dating 100% غيكون بحالهم الاخوان. OK، دابا ندوزو في هاد الحلقة الاخوان. داكشي. لا، كنرسم des portraits. بورتري، اه. وباش نرسمك. رسميني كاع. شحال؟ لا، فابور. فابور. آه. ما عندكش مشكل زعما، عادي، حتى كديري مجهود كذا، فهمتي؟ السيدة طلعت. Non، انا بغيت. بغيتي، d'accord، plan. OK. و à part ça؟ ولا هاد القضية ديال plan بزاف الاخوان، plan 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 plan، اللي تدوي معاه يقول لك plan، بحال قلتي مزيان، OK، هادي plan، واه هذا الاخوان صافو. صافي، شي بلاصه اللي كتعجبك تكوني فيها؟ كيعجبني بغا نمشي للبرازيل. برازيل، كيعجبك دوك ال carnaval اللي في ساو باولو؟ كاع كيعجبني ال carnaval وداك الشيء، بغا نمشي ليه. تاخدي فكره. آه. D'accord، مزيان. اينا type زعما ديال الموسيقى كيعجبك؟ اه، علاش ريجكتيتي؟ علاش؟ السيد كان غادي معاك مزيان، الله يلعن انت كتكلاشي في الناس، انا مالك. اه، ما فايبيتوش. He looks so strange، so بحال مخلوع واحد شوية وكيهضر بالزربه. الصراحة conversation دازت مزيان، كان صوت. اخوان تقلوا واحد الشيء، الدراري تقلوا واحد الشيء، ما بقاوش تهضروا بالزربه، والله بقاو تهضروا غير بواحد الشيء. شوف، هضره شوية وسكتوا. المهم دير 0.5، ما ديرش السرعة. عادي. ديال فهمت. الهضرة. دوك ديال first date كذا، دوك زعما اش كدير كذا كذا، كتبغي تعرف الانسان واش كيدير في الحياه، شنو هما الهوايات ديالو، باش كتشوف زعما واش ال vibe غيدوز معاه ولا هذا. وصراحة الاشكال الوحيد اللي كان عندي انه السيد ما كتبانش. واش بلي هواية كيدوز ال vibe الاخوان؟ كيفاش plan؟ شوية كبير عليه، فهمتي؟ والله الا لصقوا فينا plan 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 حتى ولينا حتى حنا أنا كنقولوا plan. الاخوان ياك ما كنهضروا حتى حنا بحالهم؟ فاش كنقول لكم الهضرة كنبانوا بحالهم ولا كيفاش؟ ما فهمتش. ما كلشي داز مزيان بالنسبة ليا، واخا ما كاينش ان كترجع كاين دوز صافي اخويا، راه دوز اخويا. راه c'est la fin ولا شي لعبه عادي. السلام. Très bien, et toi؟ OK، سمير. أحلام. عندنا بشرفك. شرفين. هذا السمية هو الاول عادي يقول. كيفاش الحياة كتعاملك؟ You good؟ À l'aise؟ معطل مزيان؟ Yes. هذا 100% داخل ضارب شقوفه. I'm fine. شوية د ال méditation، شوية méditation. شوية. So عزيز عليك تكون طايم مع راسك؟ اخوان، واش هادشي في المغرب؟ Nice. إخوان، هادشي Nice. في حاجة المغرب مزيانه ياك. بحالك. كتجرب ديرها مرة مرة. واش كنجرب نديرها مرة مره؟ صراحة هذا exemple صعيب لبزاف ديال الناس، ما يمكنش اننا نجيو نقولوا بلي غنتكون عندنا مع راسنا. كتاخذ بزاف ديال الوقت، حيت كاينين بزاف ديال الحوايج اللي كيلاهيوك، so غتكذب على راسك اللي قلتي ديك اللعبة راني vraiment connecté مع راسي. Mais مزيان هذاك الشيء كدير اليوغا، حاجة مزيانه، it's nice، تخليك refreshing، you look good، you look gorgeous again. Thank you. How old are you? 29. 29، nice. So good experience. انا كبير. كبير. Pauvre صاحبي، والله الا pauvre. قبل ما يقول العمر ديالها قال لها ودي. ايوا، ما يمكنش. Old enough، just old enough. شحال عندك؟ شنو ديري؟ شحال عندك دابا؟ تمشي تقول لي زعما انت راه صغير مني. لا، I'm just old enough. كيفاش old enough؟ كبير من كاع ال situations، كل situation d'âge. اه OK. كتسنى يور. شنو ديري؟ Like شنو كيعجبك ديري؟ ال hobbies اللي عندك شنو؟ بزاف كيعجبني نرسم، كيعجبني نتفرج في فيلم. كيعجبوك quelle catégorie de films كيعجبوك؟ افلام كيعجبوني الدراما، بحال الافلام ديال 7. ما كتأثرش Shawshank عليك ديك Redemption. الدراما، ديك الدراما. لا، كنتفرج كانسان اللي كي critiquer، ماشي كانسان اللي كن consommer. OK، what's your favorite movie؟ My favorite movie، The Shawshank Redemption. عرفتها. Yes، كيعجبوني واحد الحاجة اللي هي كنت نتفرج فيها عارفة. تخلي لي شي message اللي شي حاجة اللي تنفعني en général، صافي. هو نعطيك واحد لا لا، جاي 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 الشخصيه، جاي نعطيك شوية على راسي قبل ما اه vas-y. So سميتي عدنان، عندي 23 عام، عندي clothing brand، كندير يوتيوب. Shout out للدراري كاملين. بيناتكم واحد الحاجة اللي en commun، هي بجوجكم عندكم ال followers وكديروا انستغرام. اخوان، حتى انا راه عندي ال followers وعندي الانستغرام وعندي المتابعين هنا وكيتفرجوا فيا دابا في يوتيوب وغادي يديروا لي follow، abonner. يلا الاخوان، بينوا لينا واحد الشيء. So الله، شوف، انا انسان بلدي تقليد، فين كيدكالي so Oui، بحالي. طبعا. ولكن بلاتي، انا براسي عروبيه. تحية ولكن للناس. كنبقى ouverte d'esprit. نسولك سؤال. دابا الا مشيتي عند ماماك، عندها صحاب دراري؟ Oui، اها. وهذيك بابا عنده تا هو صحابات وبنات. OK، perfect. غير هو انا كتجيني هاد اللعيبة هادي ديال انه فهمتي داك الدخول والخروج بزاف مع الدراري، بحال ما كتعطيش واحد خونا، بحال ما كتعطيش خليها واحد la خونا. valeur للدري اللي انت معاه. خليك من انك واش تكون insecure ولا ما تكونش insecure. I'm sorry، please don't take it، don't take it. تفهموا شي تفهموا، خونا بلدي. عادي، غير ما شوفي، ما شي تفهموني. حتى شي حاجة زعما ظريفة ظريفه، والله الا ظريفة الاخوان، والله ظريفة ظريفه. Salut. Ça va؟ Next Ça va. time. Toi؟ Next time. الحمد لله، nice. الحمد لله. شوية ديال الصهد في هاد البلاصه، ولكن ن manager ماشي مشكل. الصدى مع كاينش جلال صاد. هذيك كاين. وجهك الصهد. فيك غير انت. اه، انا انسان سخون عادي. لا لا، دكالي نيت. لينا، شنو كديري في الحياه؟ That's my life صراحة. مباشرة معكم، انتم معنا في Salut. Ça va؟ Ça va، toi؟ الحمد هو لله، يدوي Nice. بلاصة. الحمد لله. شوية ديال الصهد في هاد البلاصه، ولكن ن manager ماشي مشكل. والله إلا ما كان كاينش الصدى. صاد. وجهك الصهد. فيك غير انت. اه، انا انسان سخون عادي. لا لا، دكالي نيت. لينا، شنو كديري في الحياه؟ مباشرة معكم. شنو تديري في حياتك؟ Like شنو كيعجبك ديري، شنو كيعجبك ما كديريش؟ كنقرا وكنخدم. فاش كتخدمي؟ DJ. Nice. Styliste. انا كندير event promote ديال اه OK. It's nice، yes. كي كتجيك هاد ال vibe ديال طريحي ت mixer لعيبات. هنا الاخوان، واه شي حاجة زوين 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 زوين. ماشي هي، كندوي على ديك مونينيكس. اللي كاينه تما. والله الا plan ديالها زوين بالله، هي زوينه، ولكن le style ديالها ما no، انا غير دايرة غير في الوقت الفراغ ديالي حتى كنقرا. So كنخدم ladies nights كل خميس. ladies night. واحد la boîte فاس. ladies night كل خميس. okay، that's nice، مزيان مزيان، اللهم يسر. And شنو كيعجبك ديري like out of الخدمه، من غير الخدمه، شنو كيعجبك ديري فاش كتكون على راسك؟ نخرج مع صحاباتي. مع صحاباتك. Yes. Okay. واش انت عندك best friends دراري؟ لا. ما عندكش. شنو هي ال point of view ديالك على الا كنتي في واحد ال relation مع شي انسان وكانوا عندك واحد ال friends اللي هما دراري، كيفاش كتماناجي هاد اللعيبه؟ ما عنديش friends دراري. ما عندكش؟ ما حتى انا بحالك بلديه. هادي غادي تعجبو الاخوان، غادي تعجبو داكشي اللي بغا هو. والله الا سالي الطبيصله ديال ديال هو nice، مزيان تحط انا وياك common ground، مزيان. So شي حاجة بغيتي تعرفي عليا تسمع، ما نقدرش، فهمتي، ما تسمع، سوليني. شنو كتقرا؟ ما تنقراش. كتخدم؟ Yes، كنخدم، كنوكل عائلتي. Okay، شنو هو ال type اللي كيعجبك في الدراري علينا؟ الدراري طوال. دراري. So انا قصير عليك. Taller than صافي، انسحب، المباراة ماشي ديالي عادي. هادشي علاش ما بغيتش نمشي لهادشي الاخوان، هادشي علاش ما بغيتش نمشي. غنمشي مع غادي نمشي غنتلاقى كلشي طويل، غادي نخرج مشكلة صافي، طويلة مشكلة بالله. بقاو يسكيبيوني تما، يسكيبيوني، تيجري عليا مونينيكس. للاسف. الدراري نديرو شي boost ديال التستوستيرون. ولكن تبارك الله. Yo، my name is Mo. واش الدراري انيز ال rejection صراحة كانت متفاهمه، حاجة عاديه. البنيته طويلة عليا. شنو كدير في الحياة؟ يعني تنقرا كيخدم. انت شنو كدير في الحياة؟ Plan حتى انا بحالك نفس ال plan كنقرا. That's good. شنو كتقراي، شنو كتخدمي؟ كنقرا ingénierie و كنخدم DJ. Plan. Like music. Yes، of course. Okay. Actually، I'm a rapper، كنرابي. That's good. So كنت مزك الراب. ما بيناش عليك. لا حشومه. زعما السؤال. لا باقي، لا باقي اصلا ما بديتش ال carrière. يلا by the way الدراري، l'EP number 1 ما بقى لها والو باش نتفاهموا. جيت على داكشي اللي جيتي عليه انت، علاش جيتي انت لهنا؟ For fun. ها؟ For fun. For fun. اوت انا for fun. That's good. بحال بحال. Just for fun. صراحة ما كاينش reason علاش بصح جيت لهنايا، ولكن حنا جالسين هنا دابا for fun. تقدر تلقى la bonne personne. Baby. شنو هي la bonne personne؟ ولكن الا كانت جيتي انا امان ما غادي ندير والو. Like you. ايوا خويا العزيز. كنحسب انا صراحة مصلا وسلام على راسك. وعندك ما ديرش عليها اغنية. ريح صحيح. ضروري حنا الاخوان درنا لهم فيديو ما يديرش عليها اغنية. Les musiciens غادي يتجمعوا بيناتهم، هي دي تجي هو rappeur غادي يقادوا المسائل ديالهم. وكنتمنى التوفيق لايها الاخوان، كنتمنى لكم حتى نتوما التوفيق ومسيره مستقبلية ان شاء الله بكل خير وتمام. ونشوفكم ان شاء الله في الحلقة الاخرى. وشنو باقي عمرك الهوايات ديالك، شنو وين وقت عزيز عليك تنعس بالليل؟ واش مع 7 مع 8 كيفاش شنو؟ واش رجليك كيكونوا خانزين ولا ما كيكونوش خانزين؟ هادشي اللي بغيت نعرف انا. اهم حاجة عندي رجليك واش كيكونوا خانزين ولا لا. لا رجليا ما كيكونوش خانزين اخويا، وكنعس مع 10 د الليل. ايوا باذن الله كنصلي الجمعة وكنعس اخويا، كنصلي العشاء اسمح لي ماشي الجمعة، وكنعس صافي. هادشي اللي كاين، ما كايناش شي حاجة اخرى exceptionnelle. انتي ما ديرش عليها. شوف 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 هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين والله، هادشي اللي كاين. حتى انا ضرني داك السؤال وداك الشيء علاش كنت انا باغي نسبقو نكليكي، ولكن صدق هو اللي ضغط الاولاني، حيت لانه داك السؤال ما كيتسالش بين الناس اللي غادي تتعرف عليهم. وهادي كيقول لي انا رجليك خانزين ما رجليك خانزين، داك الشيء كذوب الاخوان والله. شوف الاخوان.